الانترنت. يعني ما يمكنش، انا كنشوف ما يمكنش تبدا بال trading وانت ما عندكش شي source واحدة اخرى منين كتجيب فلوس. الا كان شي موظف 3000 درهم، 4000، تقدر تحط شي 1000 درهم، 2000، ولكن شنو هو ال plan؟ الا بغيتي تحط فلوس في ال trading ما خصكش تبقى تتابعو كادمان. عطاك تجرب مع المرة الاولى، الثانيه، بالك داكشي ماشي ديالك، صافي قلب. شتي مشيتي طحتي في الدوامة ديال الادمان، شوف ديك الساعة كتقمر. كيفاش المرة الاولى، الثانيه، صافي قلب؟ ما ماشي عليك. مثلا انت بعيد على ال domaine ديال الانترنت، ما بغيتيش انت كاع دير compte démo تتعلم، انت ما باغيش تتعلم، انت بغيت تدخل les groupes وتجرب، ياك؟ حطيتي مثلا 1000 درهم، ما عطاكش هادشي، لعب بك بنفسيه، كبرتي ال lot، خسرتي. المرة الثانية حتى هو حطيتي، كبرتي ال lot، خسرتي. ولا شوف اسباب ديال الخسارة متعدده، فهمتي؟ شنو غتعاود تحط الثالثه؟ لا، تحطيتي الثالثة والرابعة والخامسة والسادسه، طحتي في دوامه الادمان، صعيب باش تخرج منها. وشنو الحل؟ شنو يدير؟ صافي ما بقاش كاع ما يتريدي؟ يبقاش يتريدي الا كانش عندك نفسية ديال ال trading. غير ذاك النهار ولا كدوي صافي ما بقاش كاع يحبس كاع ال trading؟ لا، انا نقول لك الا كنتي مثلا نشرح، ولكن على حساب الاسباب ديال الخساره. الا كانوا الاسباب ديال الخسارة هو الطمع ولا انت ما باغيش تتعلم، ياك؟ غير بعد منه، حاول تفهم شنو بغيت نوصل لك. مثلا انت اللي كتدخل مع groupes، انت ما باغيش تتعلم، بغيتيش تتعلم ال domaine، باش تبقى تكوبي الصفقات، ياك؟ خسرتي المرة الاولى والثانية ورثت الثالثة والرابعة والخامسة وغتبقى تخسر. ولكن الا كنتي انت باغي avancer في ال domaine، تعلم ليه ك domaine، كحرفه، غتكمل. فهمتك.